الله يعطيني صبر. تروح تخرج كاش ورقة من البلدية تصيب روحك مزوج. خبطك تعرفي تدخلي في الحيط. انا نهبط نزوج واحد كيما هذا. تعرفي انت خبطك. جانا victime زي في Alger Centre. في هاد ال caméra cachée نغلطوا للرجال اللي يجوا للبلديه باش يخرجوا شهادة الميلاد ديالهم، ونزيدوا لهم في البيانات باللي راهم مزوجين مع فله ولا ايمان. ماشي معاك، راهي معاك ودوك تولي مرتك. مادموزيل انت لداخل فراولك les papiers تاعك c'est bon؟ oui c'est bon، عطيت لهم. اي خلاص extrait naissance. اي خلاص دوك نجيبها لك. درتها يحيى ويريما معاك. L'acte de mariage. انا يحيى ويريما. انت مرتو؟ Non non ça va pas. معليش خويا تخليها تفهمني. لا لا دقيقة تفهمني انا تاني. ايمان اليوم بدات تقلق في les victimes من ال début. لهنايا ايت اسكان سمير محمد رمضان لا تزوج مع يحيى ويريما، هذه هي يحيى ويريما. Ça va pas علاه بنتي تزوجين واحد كيما هذا. شبيك هذا شو الهضرة هذه؟ فاهمها. انا ما عنديش وقت انا باش تفهميني. دقيقة logiciel. الصبر عمي نهضر معاها ما تقاطعينيش. نهضر كيما نحب اختي هضري معايا جاي. خويا معليش دقيقة تجيب. ماشي نهضر معاك. الهضرة هذه خبطك تعرفي تدخلي في الحيط. Direct. غلطت خويا درتو mariée مع واش درتي؟ شكون واش هادي mariée؟ واش mariée؟ درتك mariée مع هذا. انا نهبط نزوج واحد كيما هذا. بالك يا غير ما نهضر كيما نحب. واش دير؟ واش دير؟ بالك نهضر كيما نحب. فهمتي؟ الزيادة ما كاش. ايه بس بعقلك، ها بعقلك هذيك ديرها برا مع صحابك الرجال تاعك. انتم مهابل وتجيبوا الناس مهابل معاكم. اسمح لي دقيقة خويا ما تهضرش معايا هكذا. غير اسكتي غير اسكتي، نخبطك تعرفي والله غير تدخلي في الحيط. على مرتك وصابني. هضره معوجة. ايمان بكلمه نشعاتو وما حبش même pas يوقف معاها. معاها خويا الغلطة هي تاني تاع les concernés. معليش تجي نفروها. انا concernée خويا. يلا تفضل خويا اروح لي دوك منها. انت كي تجبدي livret de famille هذا تجبدي هاد livret. ال problème c'est هاو صعب livret معليش صارت في logiciel. C'est ça ال problème. واش صرا فهميني. دقيقة دقيقة دقيقة، اهضري معايا انا، اهضري معايا انا ما تهضريش معاك. كيفاش اختي نجي نهضر معاك تجي تقولي لي هضري معايا انا؟ معليش دقيقة نهضر يا معاك. وين راك رايح؟ ولي رانا مازال ما كملنا. اعطيني livret de famille. خويا كاين خطا بلدي برك. واش من خطا بلدي؟ غلطنا في ال logiciel. صوتي trois clichés باش ما تقولي لي مزوجه مع هاد الهماديه. هام قولي لي خطيبه ديالي. كيفاش هذا؟ هذا livret de famille تاعي. اختي إيه. Acte de mariage هنا. خرج لي normal هذيك الفلانه. تفضل هنا برك يا اخي خويا. هكذا. تفضل هنا. روح. معليش ما تقعدش ما توقفش قدامي. هذا باش ندير بك انت. ما تهضرش معايا هكذا. هي وهذا اللي مكتوب لهنا l'acte de mariage معاه يديروا jugement تاع طلاق. اياه ما حب يفهم ما طولنا tellement تقلق راح وما دارش موراه، malgré حوسنا عليه وخرجنا موراه هكذاك وما زادش بان. اعطيني livret de famille تاعي قلت لك. واش كاين خويا دقيقة واش كيف علاش اعطيني تعيط؟ livret de famille تاعي. عندك ال livret de famille تاعك ال livret de famille تاعك. نكسبليكي لك برك ونكسبليكي طفله. ليش انتم حطوكم من هنا تقول لي دير jugement خويا، دير jugement طلق طفله و واش كاين؟ في ال logiciel راك مزوج معاها. نهضر معاها. اجي تعيط. هذا هو المسؤول خويا علاش راك تعيط؟ كيف résidence مليح يبعث لي منها يرد لي لهنا باش هما تقول لي مزوجه مع هذه. بعد الشهر الا تزوج بيا. صافي انت مخبطه نضرب بالك. ها يا ايمان راكي تلفتي على الشعرة. بالك. حتى ياقوت وما سلكتش هي تاني حلف فيها. ما دير والو. هاد الحلقة جاب لي ربي عنوانها الاختفاء، حتى هاد la victime من هنا راح وما حوزش يفهم. حنا ما علينا غير نقولوا لكم ما تتقلقوش، ما هي الا كاميرا مخفية وصحة فطوركم.